هيك والله. تعال شوي. خليك، شو بك شو بك عم ترجعي؟ شو بك عم ترجعي؟ تعال سمير. تعال سمير. خليكي خليكي مع الكاميرا عم نشوفك. شو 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 عم تستحي كمان؟ ما بتستحي لما بتسرقي؟ ما بتستحي لما بتسرقي؟ تعي لهون تعي. ما بتستحي لما بتسرقي؟ خلص sorry. لا مش sorry ابدا، روقي روقي، ما تعملي حركات. انت بعد وقفي، ليش انت لا؟ sorry sorry مش sorry ابدا. sorry هيدي ما بقى. ليش زبانة؟ هو معي خلص. اي sorry فرجينا وقف. بتجيبي 200. خد المحل كله اخذتوه، المحل كله شو بشلك؟ ما بدي شو خلص. تستحي بين ما بتستحي تسرقي؟ عم بقلبك وبقلبها. هون في بالجيبه. كلها كلها. بعد بعد يمكن تلاقي بعد في بعد في. شو بدك؟ اتركي اتركي، هاتي هي كمان. بتجيب شلحي كنستك. $500 بتاخذوا الاوراق. شلحي كنستك. يلا ما تعملي لي حركات، شلحي كنستك. جيبوا لهم الدرج، جيبوا لهم الدرج يلا. انت كمان وقفي، اوعى تجربي تزيحي. شو بعمل؟ شو؟ لا شو بشلحك بنطلونك؟ ما بدي. لحظة شو؟ اتفضل.